المؤثر الجزائري ريبو يحتفل بعيد ميلاده 28 في ماليزيا رفقة زوجته، وهذا أثناء تجولهما للاستمتاع بشهر العسل، فصادف شهر العسل يوم عيد ميلاده، عيد ميلاد سعيد. ومن خلال هذا الفيديو سوف نشارك لكم مقاطع طريفة من خلال رحلة المؤثر الجزائري ريبو في ماليزيا. فهنا قد تمنى أمنيته وأطفأ شمعته 28، أكيد نتمنى له عيد ميلاد سعيد وصحة كالحديد وعمر مديد. وقد شاركنا عدة طرائف ومقاطع طريفة مع زوجته خلال شهر عسلهما في جولتهما التي يستمتعان بها في دولة ماليزيا. صباح الخير، ان شاء الله راكم Rewind. ندقوا الجرس اللي ما على باليش تاع واش صح صح يقال، معليش. نوضوا من الرقاد، نوضوا نوضوا. هنايا انا عييت من حاجه واسمها يعبدو، غير يعبدو يعبدو غير. جماعه، اول حاجه راح نزيدو اليوم نجربوا اكلات اخرين هنا في ماليزيا. الاكله تاع اليوم شويه bizarre. نبداو لكم بالاكله اللي جبتها انايا. عندك الروز وعندك هذا دجاج و la sauce تاعود و les sauces ديما كاينين في عندهم. المدام شو جابت؟ جابت الدجاج هنايا وجابت هاد السباغيتي مع هاد العظمه هادي، قال لك مشهوره بزاف هنايا. كاينه حاجه كيما راكم تشوفوا.